اهلا بيكم كاليميرا، ومعاكم احمد صادم برنامجكم ايت ويل كل كويس. والجواب باين النهارده من عنوانه، معانا حاجه يوناني فل اسمها سباناكوبيتا، فطيره السبانخ مع الجبنه البيضاء، ومعانا تزاتسيكي بطريقه حلوه جدا وخفيفه، يا رب تعجبكم. جاهزين ما تنسوناش في السبسكرايب بتاعكم واللايك اللي قد اليونان كله. يلا بينا على المطبخ.